السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من بعد ما شفنا في الدرس السابق les différents composants ديال système de gestion base de données SQL Server، إن شاء الله في هذا الدرس غادي نشوفوا les bases de données système. كما شفنا في الدرس السابق من les composants ديال واحد لو système de gestion base de données تلقاو les bases de données système. أول باز دو دوني سيستم تلقاوها في SQL Server هي لا باز دو دوني ماستر. هاد لا باز دو دوني ماستر تيكونوا فيها لي ديفيرونس انفورماسيون ديال لو سيستم، سيتادير لي ديفيرونس انفورماسيون باغ اكزومبل على لي زوتيليزاتور، على لي طابل، لي باز دو دوني لي كاينين في SQL Server. ونقدروا نلقاو باغ اكزومبل في لي فيرسيون جداد واحد لا باز دو دوني سميتها باز دو دوني دو ريسورس اللي هي غير واحد لابارتي من لا باز دو دوني ماستر. من بعد تلقاو لا باز دو دوني ام اس دي بي. هاد لا باز دو دوني هي واحد لا باز دوني تيتوتيليزا من عند الاجون اس كيو ال سيرفر اللي شفنا في الدرس السابق اللي تيمكننا من ان نديرو لي طاش بلانيفي. يعني هاد الاجون اس كيو ال سيرفر تيخدم هاد لا باز دوني باش يستوكي لي ديفيرونس انفورماسيون على هادوك لي طاش اللي تنديرو ليهم لا بلانيفيكاسيون. من بعد تلقاو لا باز دو دوني موديل. لا باز دو دوني موديل هي واحد لا باز دو دوني اللي تتبريزونتي واحد لو موديل ديال لي باز دو دوني اللي غادي نكرييو. يعني اي باز دو دوني غادي ندير لها لا كرياسيون ما هي الا واحد ليكستونسيون لا واحد ليكزامبل من هاد لا باز دو دوني موديل. يعني هاد لا باز دو دوني موديل اللي كاينه في SQL سيرفر هي اكزامبل انيسيال ديال لي باز دو دوني اللي غادي نكريي. من بعد تلقاو اون اوتر باز دو دوني سميتها طون داتابيز ولا دي بي. هي واحد لا باز دو دوني لي طومبورير، يعني اللي تتكريا مع لا كونيكسيون ديال واحد لانستونس اس كيو ال سيرفر، واللي تدي تروا من بعد باش نديرو لا ديكونيكسيون ولا ديكونيكتاو لي زوتيليزاتور من هاد لانستونس. تيكونوا فيها دي طابل باغ اكزومبل فيرتويال، دي اندكس فيرتويال، 3 بوين دو سسبونسيون. جو بونس بلا قدرنا نفهموا لي ديفيرون باز دو دوني سيستم. قلنا كاينه لا باز دو دوني ماستر فيها لي ديفيرون انفورماسيون اللي تحتاجهم لو سيستم دو جيستيون باز دو دوني. ام اس دي بي لي ديفيرون انفورماسيون اللي تحتاجهم لاجون اس كيو ال سيرفر. لا باز دو دوني موديل كي بريزونت اللي تعطينا واحد ليكزامبل ديال باز دو دوني اللي عليها تيتبازا لو سيستم دو جيستيون باز دو دوني باش يكريي دي نوفيل باز دو دوني. ولا باز دو دوني طون دي بي اللي هي تتكونتيان دي زوبجي كي سون تومبورير، يعني تنديكونيكتاو باز دو دوني تيتمسحو. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.